مليونيه مليونيه. محمد توفيق علاوي ما تبقى، اذا بقيت انطب ونحرقك انت والاحزاب اللي وياك. ما نريدك، لا ما نريده، ما نريده احزاب، ما نريده، ما نريده، ما نريده احزاب. الحرقة والله الحرقة، الحرقة ما نريده. ما نعوفه التحرير ابد ما نعوفه والله. عندنا ثار وياهم، اعطينا شباب وطينا نسوان وطينا كل شيء وكلاشي، ثار عندنا وياهم، يسوون وحده بوحده. خلي يقولون احنا عرك وياكم وشوفون الزلم شلون من عباس ابو فاضل. خلي يقولون احنا وياكم حرب، وخلي يشوفون الزلم شلونها. لا تريدوها حرب وسويها حرب، فطلعوا احسن لكم. سوي لها. ليش جماعة السيد، جماعة السيد، والله جماعة السيد ليش يشورون العالم؟ ليش ما تريدون؟ ما نريده، ما نريد احزاب، احزاب ما نريده، هم احزاب كلهم احزاب، احزاب ما نريده. كل برنامج الصالح الشعب ما عندي. تتجدد اليوم الثورة تتجدد، كفيلك العباس. اليوم 1/10 ترجع، خلي يسمع العالم، خلي يسمع مطي 700 شهيد. قبل شوية ضربوا المتظاهرين، اكو جماعة ضربوا المتظاهرين قبل شوية يعرفونهم. دم الشهداء ما يضيع، يعني اليوم انا اطي شهيد، اخوي يطي شهيد، ابن عمي، كلنا احنا كلنا فدا العراق، يعني الشهيد يروح ما يضيع دمه، ما يضيع دم الشهيد، ما يضيع، نبقى هنا نبقى وبعد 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 على دمه، ما يخلص العراق، ما يخلص فدا العراق. ناکۆشێکی زۆر لە نێوان خۆپیشاندەران دروست بووە. مرفوض. ليش مرفوض؟ ليش شنو السبب؟ لان ما يخدمنا ومن الاحزاب وما نريده، ما نريده، ما يخدمنا. خايس ابن خايس، مستمرين لحد اخر واحد فينا، ما ننسحب، ما ننسحب الا تتحقق مطالبنا كلهن.